ما دير والو، روح روح غاول، روح غاول، انا retard غاول، روح جيب الخضرة من هيك. شنو الخضرة؟ روح جيب بطاطا، القرعة، زول، واش كاين كاع جيبو، روح غاول غاول غاول. حبيتو تقتلوني. غاول تخلط اليوم، تخلط اليوم، تخلط. ابدا تلقى، ابدا هاك. انت الشاف تمد les ordres ياك؟ لا لا لا، دوزن شايف. الشاف بطاطا خضرة. زكريا ما كانش لبس، روح تشري. بدلو بدلو. الخبز شريت؟ بدلو بدلو. سيداتي انساتي، اهلا وسهلا بكم وبكنا، ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس. بالك وباك تقولوا بلي طيبوه. يا هذيك هي، انت ما حبيتيش نطيبوه. قلتينا تقتلوني. كنت نقصر. قلتينا ما كاش اللي يمزح معاكم. ما كاش اللي يقصر. قلتي خرجنا. امنية حياتي. شوفي انا شوفي. كون قاعدة وتجيني سنيوه. راه كاينه عفسه. امنية. خليني نهضر. حنا درنا انجاز باش نضنا ودخلنا الكوزينة déjà. فيينا درنا انجاز وبعد كيف سكتي ليا. ما كاش البصل، ما خداش يروح يشري البصل. قلت لك ثوم مليح ثاني في بلاصة البصل، واش بيك؟ لا ما فهمني. قوي لك المناعة. بارك الله فيك. لا اذا كي خرجتي راتب الكوزينة. روحي طيبي. يا خفنا نقتلوك، انت نقتلوك، روحي طيبي. لا معليش قتلينا، طيبي واش حكيتي؟ حنا normal normal. دوك نغلي نص paquet مقارون بيض ونسكرفجلو بيض مغلي. الله الله. Je pense كامل على بالنا بلي le dernier dimanche mois de mai c'est la fête des mères، عيد الام. يا يما يا شحال دير يما cadeau انت؟ الام ما باليش كاش شيفون تمسح بها الطابله هكاك. تيري عليه. مليحة مليحة. شنو؟ تيري عليه شوف تمسح بها. قال لك le haussement qui compte. Le haussement qui compte. المهم وانت؟ ورده. وردة بزاف يا هو. عندك الحق يا هو وردة. واش دير لي يماك انت؟ اقسم بالله انتم ذرية، انتم اللي تعبوا على جالكم مساكن انتم. والله غير c'est pas sérieux. انا بصح انا نشفى ملي كنت صغير نعرف بلي في عيد المراة وعيد الام ورده نديروا ورده ونكتبوا لها حاجة. صح معليش اكتب لها حاجة باك تنسى. كيما على بالكم انا من الناس اللي نحبهم وصافي شحال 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 شحال، و les fleurs تاوعي ولا كي ندير commande ولا غير من عنده، انا نسميه le roi تاع les fleurs هنا في الجزائر. C'est bien Fleurs du Monde. Je pense هذا شفتو بزاف les fleurs معايا كي درت la vidéo تاع le sexe تاع ال bébé، بلا ما نقول لكم بلي برعاية Fleurs du Monde، parce que انسان ما نقدرش نحكي لكم عليه، انسان في قمة الروعة ما شاء الله عليه، وربي يحميه ويخليه لعائلته، وخدمته rien à dire عليها، soit في les créations، soit في les box، soit في كل حاجة. وكالعادة وكما كل عام les promos تاع les box، soit les fleurs، soit اللي راكو حابين ورده وحده ولا box، كل واحدة على حسب دراهمه على حسب مقدوره. و les fleurs تاوعو، les fleurs هذوك الشابين اللي يقعدوا ويعيشوا لكم ويشدوا لكم تفرحوا بهم ميمه، ولا حبيتوا تزيدوا لها cadeau. Fleurs du Monde ما رافقنيش غير انايا، رافقكم نتوما تاني، وليتو تروحوا له في les occasions تاعكم، في العراس، في les fiançailles، اللي شبح الطوموبيل تاعو في كل بلاصة. Alors là هاد les occasions اللي لازم نتفكروا فيهم، يعني على العام لازم تفكروهم، بصح كي تجي l'occasion هادية لازم تفكروا هكا bouquet de fleurs شباب، ولا box هكدايا، ولا بورده individuelle، ولا كيما حبيتو. شنو les fleurs يخلصوا وما تلحقوش عليهم، ومن بعد ما تصيبوش باش تدخلوا عليها وتفاشيكم وتزعفوا كلش. C'est-à-dire ديروا commande à l'avance، كيما انا ديما نكوموندي à l'avance لماما ولا عجوزتي، نخاف يخلصوا كيما كل عام. وعنده la variété تاع les fleurs واش حبيتو كاين، وشنو sur commande باش يخلي لكم، او حط numéro تاعو في la page، خليكم la page تاعو كالعادة تشوفوا les meilleurs box و bouquets و les photos شابين، راهو حاط كلش عنده يغاردي لكم هكذا، يقول لكم les prix تاعو ما حاش تلقاوهم في حتى بلاصة، les prix هايلين و les fleurs تاعو من اجمل واروع ما يكون. فقره قصة وعبرة، سمعوا مليح الحكاية وبعتوها لكامل حبايبتكم يسمعوها. قال لك لك واحد النهار واحد الطفلة راحت عند باباها، قالت له يا ابي كرهت من الحياة وراني نعاني فيها بزاف، نخرج من مشكل ندخل في واحد اخر الى غير ذلك. قالها OK روحي معايا الكوزينة. راح الكوزينة، دار ثلاث كسان فوق النار، حط فيهم كامل الماء، وحده حط فيها حبه زروديه، وحده حبه بيض، وحده حط فيها القهوة. بعد مده من الزمن عاود ولا الكوزينة، طفى عليهم وقال لها رواحي. كيفاش ولات الزروديه؟ قالت له ولات لينه. وكيفاش ولا البيض؟ ولا صلب. وكيفاش ولات القهوة؟ ولات طعمها طيب وذكي. قالها هكذاك انتيا كيما هادوما في ثلاثة تعرضوا نفس العدو اللي هو الماء المغلي، بصح كل واحد كيفاش réagit. قالها خيري واش حكي حابة تكوني في الحياة؟ الجزره تلين في الظروف الحياة القاسية وترتخي وخلاص وتروح وكأن شيئا لم يكن، ولا تكملي تكوني صلبة، ولا تروحي الأبعد من ذلك إلى التغيير أصلا، تغيري المكان اللي راكي فيه وريحتك تعبق في كل بلاصة وكل حاجة. واش تخيروا نتوما؟ قولوا لي. شتو تحديات الحياة تعلمك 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 بزاف بزاف حاجات. استغل، اسمع، شوف، افهم وتعلم. مازالها الحياة تزيد تعلمنا encore plus. والله قولوا لي واش خيرتوا، زروديه ولا حبه بيض ولا قهوة؟ راني نستنى في les réponses. والان سيداتي شوفوا الصيف راهو جاي، العرايس راهم في الطريق، كاين دوك موسم الحفلات، الا كاين عرس عرضوني صحيتو نجي كون زيدت ان شاء الله عرضوني هكا في juillet في اوت نجي باذن الله. نوري لكم هاد la crème éclaircissante، كريمة مبيضه تقدروا تستعملوها partout. هادية ماشي تبيضك sur place و c'est bon، non، هادية تريتي لك هذيك الكحوليه، تداويها لك à force تنحيها لك من الاعماق. تبدا par exemple عندك كحوليه، عندك دبيغ تاع شميسه، عندك كحوليه في رقبتك، في les aisselles، وين ما كانت هذيك الكحوليه تقدري تستعمليها. genre عانيتي منها ما راحتلكش، عندك زعما des taches هكا تاع الحب في ظهرك كرهتي منهم، appliquez هذه سيداتي. هذه من les produits النجوم عند فلاور بيوتي اللي دايرين حاله والناس بزاف استعملتها وبزاف بزاف تشكر فيها. شوفي de un ريحتها بزاف شابه، صالحه لكل انواع البشرة. تقوليش انا بشرتي هكا وانا هكا، تستعمليها عادي جدا partout وين عندك هذاك المشكل تاع الدبيغ ولا تاع التصبغات ولا تاع الكحوليه، تستعمليها بشكل دائم ومستمر. كيفاش تستعمليها؟ تدي شوية سيداتي هكذايا، تستعمليها في هذيك la zone اللي عندك فيها الكحوليه، تدخلي bien le produit في الحركة الاولى، الثانية تدخلي bien le produit normal الاول، ال deuxième تخليه غير هكذا بشكل سطحي. هاد العملية تعاوديها وتكرريها 3 خطرات في اليوم. ما قدرتيش، خدامه، ما عندكش الوقت، على الاقل حاولي 2 خطرات في اليوم، داومي عليها راح تشوفي نتيجة بزاف هايلة. تصيبوها disponible عند كامل les cosmétiques، وال prix تاعها ما يلحقش 100,000، maximum 110,000، 105,000 هذوك les environs. و elle est efficace والناس كامل تشكر فيها وريحتها تهبل.